السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعلم قواعد اللغة الأردية على قناة أدرينالين. معكم سعد محمود. وبس قبل ما نبدأ الحلقة حابب أعتذر عن الغياب أو الوقفة اللي طالت طول الفترة اللي فاتت دي، وده حقيقي كان غصب عني ولأسباب كتير، منها إني انشغلت ببعض دروس التقوية لبعض الطلبة المصريين في مصر وبعض محب طلبة اللغة الأردية في الخارج. لكن هحاول وأسعى جاهدا إن شاء الله إن أنا ما أوقفش الوقفة دي تاني، وأحاول أكمل على طول وأوفر محتوى مجاني ومفيد لكل طلبة اللغة الأردية. يلا من غير ما نضيع وقت أكتر نبدأ حلقتنا. درسنا النهارده ان شاء الله هيكون عن الفعل الماضي او الزمن الماضي. في الحقيقه هو الزمن الماضي في اللغه الارديه زمن رخم شويه. ليه؟ لان احنا مش زي باقي الافعال بنبص على الفعل وعلى اساس الفعل بنصرف الفعل اللي هو مفرد مذكر مفرد مؤنث جمع مذكر جمع مؤنث، فنصرف التصريف بتاع الفعل بتاعنا. لا، الفعل الماضي مش كده، وتحديدا الفعل الماضي من الفعل المتعدي هو اللي مش كده، لكن الفعل اللازم عادي. احنا عارفين الفعل اما لازم واما متعدي، وده اتكلمنا عنه الفعل اللازم والمتعدي ده في درس المصادر من حيث المبنى والمعنى في نفس سلسله الكورس ده. هتلاقي اللينك بتاعها تحت في الديسكربشن تحت الفيديو، تقدر ترجع له تعرف يعني ايه الفعل اللازم ويعني ايه فعل متعدي وازاي تفرق بينهم، لانك من غيرهم مش هتفهم الفعل الماضي. زي ما احنا قلنا المصدر اما لازم واما متعدي. لازم يبقى هنصرف طبقا للفاعل، متعدي يبقى هنصرف طبقا للمفعول. في الحلقه دي ان شاء الله هنتكلم عن الفعل الماضي من حيث الفعل اللازم بس، مش هنتكلم عن الفعل المتعدي خالص في الحلقه دي ان شاء الله، وهنخلي الفعل الماضي من حيث الفعل المتعدي ان شاء الله في الحلقه الجايه ان شاء الله. لكن النهارده هنتكلم عن الفعل الماضي من الفعل اللازم. جميل. الفعل الماضي اصلا اقسام كتير، في ماضي مطلق، ماضي قريب، ماضي بعيد، ماضي شكي، ماضي تمني، ماضي ناقص مطلق، ماضي ناقص استمراري. الفعل الماضي اقسام كتير جدا، لكن هنتكلم اللي هيخصنا اساسا في الفعل اللازم والمتعدي، يعني اللي بيفرق معانا من حيث الفعل ده كان لازم او متعدي هو الماضي المطلق والماضي القريب والماضي البعيد، وده اللي هنتكلم عنه ان شاء الله. ماضي مطلق، ماضي قريب، ماضي بعيد من الفعل اللازم في الحلقه دي. نتكلم اول حاجه عن الماضي المطلق. والاول برضو عايزين نعرف ان الماضي المطلق ده الاساس اللي بيجي منه اللي بيشتق منه الماضي القريب والماضي البعيد. يعني لو عرفنا الماضي المطلق خلاص كده واحنا عرفنا الثلاث ازمنه دي، ماضي او الثلاث انواع من الفعل الماضي دي اللي هو الماضي المطلق والماضي القريب والماضي البعيد. نعرف الماضي المطلق، اول حاجه بنعرفها في الزمن ايه؟ التصريف. جميل. اول حاجه بنعملها في التصريف ايه؟ بنجيب المصدر بتاعنا. يبقى اول حاجه بنجيب المصدر، بعدين بنشيل النال المصدريه، بنحذف نال مصدريه منه من المصدر ده، وبيتبقى عندنا حاجه اسمها الماده الاصليه. حلو قوي. لما بيتبقى الماده الاصليه ديت بنحط بقى لاحقه الزمن بتاعنا. كل زمن له لاحقه، بنحط لاحقه الزمن اللي احنا عايزين نصرف فيه، وبالتالي بيظهر عندنا الفعل مصرف في الزمن المطلوب. يلا نصرف الفعل الماضي في زمن الماضي المطلق. الفعل الماضي بنجيب المصدر، بنحذف نال المصدريه، بنحط الف الى اخر الماده الاصليه، بس كده. طيب لو الماده الاصليه دي اخرها حرف من حروف العله، يعني اخرها الف او واو او ياء، بنعمل ايه؟ بنحط ياء الف. يعني بنشيل نال المصدريه ونحط الف او ياء الف. طب الف امتى؟ لو الماده الاصليه اخرها اي حرف تاني غير الالف والواو والياء. طب لو الماده الاصليه اخرها الف او واو او ياء، الماده الاصليه دي اللي هي بعد ما نشيل نال المصدريه، لو كان اخرها الف او واو او ياء بنحط ياء الف. طيب ما تيجي نخش بالمثال بقى عشان نفهم. مثلا فعل زي فعل تشلنا، ان يمشي. تشلنا معناها ان يمشي. طيب تعال نصرفها نقول مشى. يبقى اول حاجه بنعمل ايه؟ بنجيب المصدر نفسه اللي هو المصدر المشي نفسه اللي هو ان يمشي اللي هو تشلنا، بعدين بنحذف نال المصدريه، بيتبقى عندنا الماده الاصليه اللي هي تشل، تشي ولام، بس ده الماده الاصليه بتاعتنا. بنحط بقى لاحقه الزمن بتاعتنا، نحط اللي هي ايه؟ اللي هي الالف او الياء الف. تمام. طب احنا هنحط هنا الف او ياء الف؟ هنحط الف بس لان اخرها لام. اللام دي مش حرف عله، اللام دي مش الف ولا واو ولا ياء. احنا قلنا ان لو الف او واو او ياء بنحط ياء الف. لا طيب اللام ديت مش حرف عله، فبالتالي هنحط الف بس، فنقول اتشلا مشى، بس كده. ده تصريف الماضي في من الفعل المطلق. طيب مثال تاني، نقول مثلا ان ينام. النوم، ان ينام اللي هو سونا، سونا. طيب باجي بعمل ايه؟ اول حاجه بشيل المصدريه من المصدر، بيبقى عندي الماده الاصليه اللي هو سو، سين واو بس. طيب بعمل ايه؟ بحط الف او ياء الف. طب هنا هحط الف او ياء الف؟ هنا هحط ياء الف. ليه؟ ما هو اخرها حرف عله، اخرها الواو، اخرها الواو، اخرها حرف عله، يبقى هنحط ياء الف. فبالتالي هتكون سويا، سويا، نام سويا. طيب مثلا انا عايز اقول انا جئت من البيت. انا جئت من البيت. انا ما من البيت جهر سي، جهر سي، ما جهر سي، جئت. فعل المجيء او مصدر المجيء ده اللي هو انا،
انا بنعمل ايه؟ بنحذف هنا المصدريه، نحط الف او ياء الف. هنا نحط الف ولا ياء الف؟ هنا الماده الاصليه اخرها هي ماده اصليه حرف واحد، والحرف الواحد ده حرف عله. المفروض ان هو حرفين مدغومين يعني، لكن الحرفين دول الفين برضو، يعني في النهايه الف. فبالتالي هنحط ياء الف، ما ينفعش نحط الف بس اللي هو لاحقة الزمان بتاعنا ياء الف، هتبقى ايا. يبقى ما جهر سي ايا، ما جهر سي ايا، انا جئت من المنزل. طيب عايز اقول انا جلست على الكرسي. انا جلست على الكرسي. انا ما على الكرسي، كرسي بر، ما كرسي بر بيتها. المفروض ان هو بيتها دي اصلها بيتنا، وشلنا لها المصدريه وحطينا الف في اخر الماده الاصليه، لان مش اخرها حرف عله، فبالتالي مش هحط ياء الف. الماده الاصليه اما اللاحقه اللي بتدخل على الماده الاصليه اما الف واما ياء الف، فبالتالي بدل مش اخرها حرف عله فحطيت الف بس. يبقى ما كرسي بر بيتها، انا جلست على الكرسي. هنا عايز اقول ان الفعل ده بيتصرف طبقا للفاعل من حيث التذكير والتأنيث والافراد والجمع. يعني لو مفرد مذكر هيبقى اخرها الف، ولو مفرد مؤنث هيبقى اخرها ياء، ولو جمع مذكر هيبقى اخرها ياء مجهوله، ولو جمع مؤنث هيبقى اخرها ياء ونون ون. وبكده نكون اتكلمنا عن الماضي المطلق من الفعل اللازم. الماضي المطلق من الفعل اللازم، في ماضي مطلق من فعل متعدي، وده حكايه تانية خالص هنتكلم عنها الحلقه الجايه. بعد كده ندخل عن الفعل القريب. الفعل الماضي القريب. الفعل الماضي القريب والماضي البعيد ده بيشتق من الماضي المطلق. ما بنعملش اي حاجه غير ان احنا بنضيف حاجه بسيطه جدا على التصريف اللي احنا لسه مصرفينه من شويه ده، بيتحول معانا يا اما ماضي قريب يا اما ماضي بعيد من الفعل المطلق. احنا كنا بنستخدم الفعل الماضي المطلق اللي احنا اتكلمنا عنه من شويه ده لو احنا عايزين نخبر عن فعل حصل في الماضي بشكل عام. لكن لو انا عايز اقول لك ان الفعل ده مش حصل من زمان، يعني ما عداش عنه فتره كبيره كافيه، فاقول لك اعبر عنه بزمن الماضي القريب. طب لو انا عايز اقول لك ان الزمن ده حصل منذ قديم الزمان، من زمان، حصل من زمان قوي، ما انا برضو مش بحدد لك زمن بوقت وما بحددلكش زمن بعيده، لكن انا عايز اعرف ان مساله القرب والبعد دي بتكون مساله نسبيه. لكن احنا نعرف ان الماضي القريب بس بيجي من الماضي المطلق لما نضيف عليه رابطه الحال. لما نضيف رابطه الحال للفعل المطلق، الفعل الماضي المطلق اللي احنا لسه متكلمين عنه من شويه ده بيتحول معانا لماضي قريب. طيب لو ضفت رابطه الماضي اللي هي تها يديني الماضي البعيد. مثلا مثال زي اللي قلنا عليه من شويه، انا عدت من المنزل او انا جئت من المنزل، يبقى ميج هرسي ايا. طب لو عايز اقول اجيب من نفس الفعل ده ماضي قريب، هقول ميج هرسي ايا هون، رابطة الحال اللي هي مصرفة، وطبعا احنا قايلين ان الفعل والرابطة بيتصرف طبقا للفاعل. طيب ميج هرسي ايا هون، هون ميج هرسي ايا هون. طيب عايز اقول كنت قد جئت من المنزل، يبقى ماضي بعيد يعني ما جهرسي آية تها. وعايزين نعرف ان ان كل صيغه لها ترجمه معينه، يعني ميجهرسي آية معناها جئت من المنزل. طيب ميجهرسي آية هو، ميجهرسي آية هو قد جئت من المنزل. طيب ميجهرسي آية تها يبقى كنت قد جئت من المنزل. مثال مثلا زي المثال الثاني اللي احنا اتكلمنا فيه، اللي قلت فيه جلست على الكرسي. قلنا فيه ما كرسي بر بيتها، صح؟ ده ماضي مطلق. طيب لو عايز اقول ماضي قريب يبقى ما كرسي بر بيتها هون. طب لو عايز اقول ماضي بعيد يبقى ما كرسي بر بيتها تها. انصرف الفعل طبقا للفاعل من حيث التذكير والتأنيث والإفراد والجمع، وطبعا الرابطة بتتصرف طبقا للفاعل في زمن الماضي المطلق والقريب والبعيد من الفعل اللازم. افتكر دي كويس جدا علشان هنهد كل اللي احنا قلناه ده كله الحلقة الجاية. انا كنت حابب اجيب جمل اكتر وامثله اكتر نطبق على منهم، لكن وقت الحلقه حكمنا جدا. لكن في اخر الماضي ان شاء الله، اول ما نخلص كل انواع الماضي من ماضي مطلق، ماضي قريب، ماضي بعيد، ماضي تمني، ماضي شكي، ماضي ناقص مطلق، ماضي ناقص استمراري، طبعا في منها لازم نفرق بين اللازم والمتعدي. اول ما نخلص ده كله هخصص حلقه بس نطبق فيه على كل الانواع والاقسام ديت. هجيب باراجراف كامل تكون في كل الانواع دي، وهنتكلم عنهم كلهم باستفاضه وهنفهمه كويس جدا ان شاء الله. لكن قبل كده لو ما كنتش وقفت الحلقه دي ورجعت سمعت زمن درس المصادر من حيث المبنى والمعنى، من حيث المبنى والمعنى علشان تعرف ايه الفرق بين اللازم والمتعدي، مش هينفع تسمع باي شكل من الاشكال، مش هينفع تسمع الحلقه الجايه الا لما تكون عارف كويس جدا الفرق بين اللازم والمتعدي، علشان هيكون في اختلاف
كلي وجزئي عن كل الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه النهارده، كل اللي اتكلمنا فيه في المره اللي فاتت من حل مطلق وحل استمراري، وكل الازمنه الجايه واللي عدت واللي لسه جايه مختلفه تماما عن الحلقه الجايه. يعني الحلقه الجايه بس اللي هتبقى يعني هتحتاج منك تركيز ومذاكره اكتر للدرس اللي بقول لك عليه ده، اللي هو الفعل اللازم والفعل المتعدي. اسيبك بقى تذاكر الدرس ده، وتذاكر برضو درس المصادر من حيث اللزوم والتعدي من حيث المبنى والمعنى، ونتقابل الحلقه الجايه ان شاء الله. اشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.